دلوقتي يا جماعه انا المفروض هشبك الجنبين كده في بعض، هشبك يعني الوحدتين دول كده في بعض، تمام. فانا عشان اشبكهم عندي كذا طريقه، او الطرق دي هنحددها على اساس عرض الجنب اللي احنا عايزينه. يعني احنا عايزين مثلا نشبك بخرزه واحده ما بين الجزء ده والجزء ده، ينفع عادي، بس هتلاقوا الشنطه ضيقه جدا جدا، مش هتبقى مناسبه خالص. تقدروا ان انتوا تعملوا صف رباعي واقف على الجزء ده، وصف رباعي واقف على الجزء التاني، وبعدين تشبكوا ما بين الجزء ده والجزء ده بخرزه واحده. في برضو لو انتوا حبيتوا تعملوا جزء رباعي، سطر رباعي واقف على جزء من الاجزاء دي، وبعدين تشبكوه على طول في الجزء التاني، برضو ينفع. انا دلوقتي هركن الجزء ده على جنب، وقصيت خيط، وهبتدي اعمل سطر رباعي واقف على الجزء اللي معايا ده. هقفل في اخر خرزه واطلع منها طرف الخيط التاني. سطر رباعي واقف يعني الغرزه هتبقى واقفه كده، الغرزه الرباعيه هتبقى واقفه كده، مش هتبقى نايمه. شايفين؟ مش هتبقى كده، لا هتبقى واقفه، تمام. هيبقى عندي طرف خيط فوق وطرف خيط تحت. طرف الخيط اللي من تحت همشي بيه خرزه واحده، وطرف الخيط اللي من فوق هحط فيه خرزتين، تمام. طرف الخيط اللي من فوق احط فيه خرزتين، واقفل في تاني خرز او في اخر خرز. اهم حاجه العقده يا جماعه في كل الشغل، لازم العقده تدخلوها كويس جوه الخرزه. خلاص، كل اللي انا هعمله بقى ان انا همشي السطر بتاعي كله، امشي الخيط بتاعي اللي من تحت في خرزه واحده، والخيط اللي من فوق احط فيه خرزتين لحد اخر السطر. ده الشكل معايا اهو، شايفين؟ ده الشكل معايا كده، ماشي. هكمل بقى، هعمل السطر ده كده، بصوا ادي القلب اهو كده، القلب كده معدول. هعمل السطر ده كده، ماشي، وامشي كمان السطر ده لحد ما اوصل للاخر اللي هي ايه، الخرزه اللي هي دي. هنا يا جماعة هنقف بس حاجة يعني شوية صغيرين عند النقطة دي. هنا أنا كنت عملت معاكم في الفيديو وهتشوفوه دلوقتي، عملت جزء رباعي واقف على جنب وجزء رباعي واقف على الجنب التاني، وبعد كده شبكت ما بينهم بخرزة واحدة، تمام. ولكن بعد ما عملت كده ووريتها لاختي، لان اختي هي اللي عايزاها، قالت لي لا شيلي شيلي يعني صف واحد منهم، تمام. فانا يعني ورا الكاميرا عملت ايه، فكيت صف رباعي واقف من جنب، وبعد كده شبكت عادي بخرزه واحده. اللي انا عايزه اقوله هنا ان بعد ما هنشبك يعني التشبيك ده او عرض الجنب ده يرجع لكم، حابين تعملوه زي ما انا شرحت كده في البدايه، بخرزه في النص وخرز يعني رباع واقف في جنب ورباع واقف في الجنب التاني، وتشبكوا ما بينهم بخرزه زي ما انتوا هتشوفوا في الفيديو، تمام. عندكم الطريقه. لو انتوا عايزين تشبكوا زي ما انا عملت في ورا الكاميرا، اللي هو صف رباع واقف على جنب واحد، بعد كده تشبكوا بخرزه واحده، تمام. الطريقه دي كل يعني الاختيار ده حسب ذوقكم، خلاص. بس حبيت اوضح الجزئيه دي مش اكتر. معلش كمان في نقطة صغيرة حابة اقول لكم عليها، ان انا التشبيك برضو بعد ما بدأت معاكم من اول الجزء اللي انتوا شايفينه قدامكم كده، حسيت ان الشنطة من الجزء اللي من قدام يعني مايلة لتحت جامد قوي، فحسيتها كده مش مظبوطة. فالمهم التشبيك بدأت يعني هنشبك بنفس الطريقة اللي هي في الفيديو، ولكن مكان التشبيك هو اللي هيتغير. مكان التشبيك انا شاورت عليه في اللقطة اللي فاتت او في الجزء اللي فات، وكتبت لكم، ثبت اللقطة وكتبت لكم عليها التشبيك من اول الخرزة دي، عشان انا مش هعرف اقول لكم عليها دلوقتي، تمام. انا بس حبيت اوضح، وسامحوني لو في حاجة عملتها يعني ما كانتش مظبوطة، بس انا طبعا قلت لكم عليها دلوقتي اهو عشان تاخدوا بالكم منها. ان شاء الله باذن الله الشرح يكون مفيد، و تكونوا فاهمين من الفيديو، وان شاء الله باذن الله كده كل حاجة تبقى تمام معاكم. في اي حاجة ما فهمتوهاش اكتبوا لي في الكومنتات واشرحها لكم مرة تانية. بالشكل ده كده، تمام. نفس طرف الخيط اليمين هو همشيه فين، في الخرزه دي، بالشكل ده كده، تمام. ده كده هيبقى شكل معايا. هاخد بقى خرزه واحده احطها في اي طرف فيهم، مش مشكله، وارجع فيها. المره دي هرجع في الخرزه. رجعت في الخرزه بالطريقه دي، وعملت الحلقه اللي انتوا شايفينها دي كده. هحط ايدي فيها كده واطلع منها طرف الخيط اللي من فوق، اللي هو طرف الخيط التاني. اشد جامد عشان ادخل العقده جوه الخرزه.
ادي اول غرزه انا شبكتها مع بعضها. دلوقتي الخطوه اللي بعد كده هاخد طرف الخيط اللي من تحت امشيه خرزه واحده، وطرف الخيط اللي من فوق امشيه برده خرزه واحده، وهاخد اي طرف خيط فيهم احط فيه خرزه واقفل في الخرزه دي وادخل العقده جوه الخرزه بطريقه سهله وبسيطه ما فيهاش اي مشكله خالص. اهو باخد طرف الخيط التاني وشد كده طرفين الخيط جامد وادخل العقده ايه جوه الخرزه. شايفين؟ بسيطه جدا جدا. همشي كده بنفس الطريقه لحد ما اوصل لاخر السطر. همشي كده خرزه واحده، الخيط التاني همشي برده خرزه واحده، اي طرف خيط اخد فيه احط فيه خرزه، ارجع فيها واطلع طرف الخيط التاني من الحلقه. شد جامد ادخل العقده جوه الخرزه. شايفين الشكل بسيط جدا جدا ويعني طريقه سهله. هكمل كده لحد ما اعمل الجزء ده، لحد ما اعمل الجزء ده كله، وكمان الف كده الف واعمل لحد ما اشبك القلب كله مع بعض. تمام؟ هعمل كده وارجع لكم تاني. رجعت معاكم تاني بعد ما شبكت الشنطه في بعضها زي ما انتم شايفين كده، وعملت كمان ايد، وهنعمل الايد التانيه مع بعض ان شاء الله. خلاص، اللي هنسيبه الجزئين اللي هنسيبهم مفتوحين اللي هو الجزئيه دي والجزئيه اللي قصادها الناحيه التانيه. خلاص، دلوقتي انا هنا عملت ايد اهي صغيره فيها. تمام؟ مش عارفه بالخلفيه اللي انا حطاها دي الملونه دي هتفهموا او الرؤيه هتبقى واضحه. لا، لو في حاجه ما فهمتوهاش اكتبوا لي في الكومنتات. خلاص، عملت ايد هنا في حرف في رقم 7 دوت برده. عملت ايد، هعمل بقى الايد التانيه معاكم في نفس المكان هنا. فهجيب خيط معايا كده اهو، هحط الخيط بتاعي فين. بصوا، في طرق كتير قوي تقدروا تعملوا بيها الايد دي، بس عشان انا اخلي الشغل بتاعي يبقى قوي ويبقى ضامنه ان هو عمره ما هيتفك لو مهما الشنطه اتمرمطت ومهما حصل فيها ايه ومهما انتوا فاهمين ازاي، ومهما قعدت من سنين وسنين عمرها ما هتتفك ابدا. فانا ليا طريقه كده معينه بشتغل بيها. الطريقه دي ممكن انتوا تشوفوها صعبه شويه، لكن هي سهله ان شاء الله. باذن الله هشرحها معاكم خطوه خطوه، ومش هتحسوا فيها باي حاجه، ولكن هتخلي الشغل بتاعكم يبقى قوي يبقى متين، ما يبقاش فيه ايه مش مجرد ما تشد الايد كده تروح مقطوعه على طول، لا. طيب الطريقه دي عباره عن ايه؟ انا المفروض دلوقتي الخيط بتاعي ادخله هنا في اول خرزه. تمام؟ امشيه كده. فانا هعمل ايه؟ هروح ممشيه كده اهو، هروح مدخلاه كده سواء من تحت لفوق او في اي حته مش مشكله. المهم ان الخيط بتاعي يبقى طالع من الخرزه دي. الخيط بتاعي اهو هيبقى طالع منين؟ طالع من الخرزه دي. ماشي؟ هاخد الجنب اللي من تحت الجنب اللي من فوق. الطرف اللي من فوق مش هعمل بيه حاجه، يعني هسيبه دلوقتي. الطرف اللي من تحت ده لو انا مجرد عملت فيه عقده وحطيته في الخرزه دي، مجرد ما اي حد هيشد يمسك الايد كده، لو احنا حاطين فيها حاجات مثلا وشدينا الايد كده ممكن تتقطع بسهوله، ممكن الايد تتقطع بسهوله. فانا بعمل ايه؟ كل اللي انا بعمله ان انا بدكك الطرف اللي من تحت ده. الطرف اللي من تحت ده انا بدككه داير ما يدور، داير ما يدور ادككه كده حوالين الخرز مثلا. تمام؟ سواء بقى غرزه رباعيه واحده او اتنين او تلاته، ايا كان بقى حسب كل واحد وهو حابب يعمل ايه. وبعد كده بقابل طرفين الخيط مع بعض، اخلي الخيط بتاعي يبقى طالع من هنا مثلا واقابلهم ببعض كده. ماشي؟ واعمل عقده او عقدتين اربطهم مع بعض ربطتين كده، وبعد كده ادخل عقده صغيره جوه ايه، جوه الخرزه. تمام؟ فده هو ده اللي انا هعمله دلوقتي. فهلف الشغل بتاعي كده وهاجي اشوف. اهم حاجه واحنا بندكك الخيط، طرف الخيط ما دككهوش مثلا بحيث ان هو كده، ما خلوش يبقى كده. انتوا شايفين ازاي؟ واخدين بالكم من ايه؟ مش هنا تحت، هنا في الحته في الجزء ده. شايفين ازاي؟ مش عايزه انا الخيط بتاعي يبقى باين كده، لا، كده الشغل مش هيبقى مظبوط، شكله مش هيبقى حلو ومش هيبقى احترافي. انا عايزه الخيط بتاعي ما يبقاش واضح خالص خالص. فهعمل ايه؟ كل اللي انا هعمله ان انا همشي كده خرزه. تمام؟ وبعد كده يا اما عندي طريقه من اتنين، يا اما امشي في الخرزه اللي جنبها شمال، يا اما امشي في الخرزه اللي جنبها يمين. فانا همشي يمين، همشي هدخل الخيط بتاعي كده في الخرزه اللي هي يمين كده. تمام؟ وبعد كده هخش ايه في الخرزه اللي في وشها على طول. انا هنا الخرزه دي الخيط كان خالص مني فقفلت فيها فمش هتنفع. طب هعمل ايه؟ هروح داخله كده مثلا لفوق، هدخل الخيط بتاعي ايه لفوق في الخرزه دي، ادخله كده. انا مشيت الخيط بتاعي ايه اهو في الخرزه اللي فوق دي. تمام؟ هروح ممشيه بقى. عندي برده حل من اتنين، يا اما امشي في خرزه يمين يا اما امشي في خرزه شمال. تمام؟ فانا همشي في خرزه شمال عشان بس اختصر الطريق على نفسي. مشيت في خرزه شمال اهو. هخش بقى ايه في الخرزه اللي هي دي اللي واقفه دي. تمام؟ شايفينها؟ اخش فيها كده.
واخش بعد كده شمال، خلاص شمال اهي، وبعد كده هطلع لفوق في الخرزه دي. انا هدخله دلوقتي في الخرزه دي، شايفينها؟ خلاص طلعته من الخرزه اللي واقفه دي اهي. بقى كده طرفين الخيط مقابلين لبعض اهم، زي شايفين ازاي اهو. تمام. فهعمل ايه؟ هروح جايه كده ربطاهم ربطتين زي ما بنعمل اي عقده عاديه. هقفلهم كده ربطتين كده، واروح مدخله اي طرف خيط فيهم، ادخله بقى في اي حته تانية باي خرزه مش مشكله، يعني اي خرزه مش هتفرق. شايفين كده؟ تمام. عندي بقى العقده اللي هي ظهرت لي دي، هروح شاده كده الخيط جامد وادخلها ايه جوه الخرزه كده، ما بقتش باينه اهي. اهي كده العقده هنا ما بقتش باينه. بس هعمل ايه دلوقتي؟ يا اما الخيط اللي متبقي ده ادككه برده بنفس الطريقه وارجع اقابله مع الخيط اللي من فوق دوت، واعمل نفس الخطوه اللي انا عملتها دلوقتي تاني، يا اما هكتفي بكده واقص ايه، اقص طرف الخيط الزياده ده. خلاص هقصه بقى، انا هقصه وارجع لكم تاني. دلوقتي هعمل ايه؟ هجيب بقى الخرز، هجيب الخرز وابتدي ايه احطه في طرف الخيط اللي هو خلاص مش فاضل معايا غير طرف خيط واحد. تمام. احط بقى كام خرزه. انا اما حطيت الخرز حسيت ان الحجم ده او الطول ده بتاع الايد يعني مناسب بالنسبه لي. لما عديت الخرز لقيتهم 21 خرزه، 21 خرزه. فانا هحط 21 خرزه هنا وبعدين ارجع لكم تاني. انتوا تقدروا ان انتوا تحطوا عدد الخرز اللي انتوا عايزينه وحسب طول الايد اللي انتوا عايزينها. تمام. هحط في الطرف الخيط ده 21 خرزه وارجع لكم نقفلهم مع بعض. خلاص انا هنا حطيت 21 خرزه زي ما انتم شايفين كده اهو. كل اللي انا هعمله دلوقتي ان انا هاجي على الناحيه التانية من احط بس ده على جنب عشان ما يزودنيش. تمام. اجي فين بقى؟ شايفين الخرزه دي اللي هي فين؟ اللي هي مقابله للخرزه اللي طالع منها الخيط من هنا. تمام. لو انا عملت كده اهو عشان تبقى باينه اكتر، ان اول خرزه من فوق هنا اهو كده، هخش في الخرزه اللي قصادها من الناحيه التانية اللي هي دي. تمام. بخش منين؟ بخش من فوق لتحت، بخش في الخيط بتاعي كده في الخرزه، بخش في خرزه واحده بس من فوق لتحت. تمام. انا كده ايه عملتها. عايزه بقى اثبت الخيط ده، هعمل ايه؟ هعمل بنفس الطريقه اللي انا عملت بيها ايه طرف الخيط اللي من تحت في الناحيه التانية. يعني برضو هعمل ايه؟ هروح جايبه الخيط بتاعي كده وافضل ادككه في الخرز، همشيه بالشكل ده كده، بس اشد جامد علشان ما يبقاش فيه فراغات ما بين الخرزه والتانية. تمام. همشي كده مثلا لتحت، بعد كده هخش في الخرزه اللي جنبها، اطلع لفوق، هفضل ماشيه كده بالخرز واحده واحده حسب ما انا شايفه قدامي يعني. تمام. لحد ما اقابل طرفين الخيط مع بعض. خلاص هنا، خلاص هنا انا كده المفروض الخيط بتاعي خلاص ثبته. يعني برضو مهما عملت ان شاء الله الايد بصوا متينه مش هتتفك، ولكن زياده تاكيد عندي حاجه من الاثنين. يا اما اربط هنا، اربط هنا في الجزء الصغير اللي باين ده، شايفين جزء من الخيط اللي باين ده كده؟ هنا مش هيبان يعني في الكاميرا مش هيبان قوي، من تحت الخرز هنا اربط ربطتين واروح مدخله الخيط بتاعي في الخرز هنا. او ممكن ادكك كده على طول، افضل ادكك فيه كده وامشي بقى ايه، امشي في الجزء ده كله كده على حسب طول الخيط اللي معايا. ماشي. لحد اما ايه الاقي نفسي مشيت كده بالخيط شويه حلوين، وبعد كده ايه اقص الخيط بتاعي. تمام. هنا انا هحاول اربطه في الخرز في الخيط هنا، لو ما نفعش معايا تمام هكمل بقى ايه ان انا ادكك الخيط بتاعي كده لحد ما امشي شويه حلوين وبعد كده هقصه. بس طريقتها سهله وبسيطه وما فيهاش اي حاجه خالص. بصوا شكل الايدين جميله قوي، استنوا كده، شكل الايدين جميله جدا جدا جدا. بصوا دلوقتي انا عملت الايدين اللي هي ايه الصغيره دي، فاضل معايا الايد الكبيره. هنعملها مع بعض هنا. تمام. هنبقى من اول هنحط الخيط في الجنب ده ونعمل بقى غرز رباعيه لحد ما نوصل للطول اللي احنا عايزينه، وبعد كده نشبك ايه في الجنب التاني. هقص هنا الخيط او يعني هدكك الخيط شويه وبعد كده ايه اقصه وارجع لكم تاني عشان نعمل الايد الطويله مع بعض.
طيب دلوقتي كل اللي هنعمله ان احنا هنعمل الايد بتاعه الايد اللي هي كروس. حابين تكتفوا بيها كده تمسكوها كده اهو، مفيش مشكله، هتبقى جميله وزي الفل. حابين ان انتوا تعملوا ايد كروس عشان تبقى يعني مريحه اكتر في اللبس، هنعملها في الجزء ده. زي ما قلت لكم انتوا هتبداوا تشبيك، من اول الخرزه اللي هو ايه، انتوا شايفين ازاي كده، شايفينها اكتر ان شاء الله. إيه، من اول الخرز اللي هنا. تمام. هنبدا تشبيك من اول الخرزه ايه اللي فوق دي، اللي هي دي اللي انا حاطه ايدي عليها. خلاص. فطيب هنحط الايد بتاعتنا فين بقى؟ الجزء اللي انا شاورت لكم عليه دوت. هنقول هنا، هنعد كده. واحد، من بره، خلينا من بره احسن عشان تبقى واضحه بالنسبه لكم اكتر اهي. واحد اتنين تلاته اربعه، انا هنا عندي ايه؟ 4 غرز رباعيه. واحد اتنين تلاته اربعه. هنعد واحد اتنين، ما بين التانية والتالتة في خرزة نايمة من جوه، ما بين التانية، ما بين الغرزة التانية دي والتالتة في خرزة اهي داخلة لجوه، دي هحط فيها الخيط ايه كده اهو، هدخل فيها الخيط بتاعي خرزة واحدة بس. تمام اهو. شايفين ازاي؟ هساوي طرفين الخيط مع بعض. وهجيب ايه بقى؟ طرف هحط فيه خرزة واحدة وطرف هحط فيه خرزتين. طرف كده احط فيه خرزة واحدة، والطرف التاني احط فيه خرزتين واقفل في تاني خرزة اهو بالشكل ده كده. هرجع كده في تاني خرزة، اعمل العقدة بتاعتي واطلع منها ايه طرف الخيط التاني، واقفل كده، اشد كده جامد وادخل العقدة ايه جوه الخرزة. تمام. ادي اول حاجة احنا عملناها اهي، شايفينها هي دي. تمام. هفضل بقى اكرر بنفس الطريقة، طرف احط فيه خرزة واحدة، والطرف التاني احط فيه خرزتين واقفل في تاني خرزة. بالشكل ده كده. تمام. نكمل. طرف احط فيه خرزة والطرف التاني خرزتين. بعد ما اخلص الشنطه ان شاء الله هوزنها واقول لكم ايه اخدت كام جرام بالظبط عشان اللي حابب يعملها. ولكن انصحكم لما تيجوا تشتغلوا الشنط اللولي بالذات اشتغلوا بخرز مقاس 8، ما تشتغلوش بخرز مقاس 10. ده خرز مقاس 10 لو انتوا اشتغلتوا بيه حلو وكل حاجه زي ما انتوا شايفين قدامكم كده. مشكلته بس ان هو بيتقل الشنطه شويه، وبياخد كميه اعتقد، يعني اعتقد مش متاكده، اعتقد ان هو بياخد كميه اكتر شويه من بمعنى اصح يعني الخرز مقاس 10 ده بيوزن. الخرز اللي هو مقاس 10 ده بيوزن. فلما تيجوا تشتغلوا الشنطه دي او اي شنطه بخرز لولي اعملوها مقاس 8. لو انتوا لقيتوا مقاس 8 لولي هيبقى كويس قوي، هاتوه اشتغلوا بيه على طول. ما لقيتوش مثلا مقاس 8 ولقيتوا مقاس 10 خلاص توكلوا على الله واشتغلوا بيه، برده مفيش اي مشكله خالص. كده كده احنا الاحجام اللي بنعملها صغيره مش بنعملها كبيره، مش هتبقى تقيله قوي يعني. تمام. انا بعمل ايه دلوقتي؟ طرف بحط فيه خرزه، الطرف التاني بحط فيه خرزتين، وبرجع في اخر خرزه وبطلع طرف الخيط التاني وادخل عقده كويس جوه الخرزه. ده الشكل معايا لحد دلوقتي اهو. بنشتغل ايه؟ غرز رباعيه فوق بعض، غرز رباعيه كده فوق بعض. افضل ماشيه كده ايه بنفس الريتم كده لحد ايه ما اشوف طول الدراع اللي معايا او طول الايد معايا المناسب، وارجع لكم تاني عشان نقفل في الجنب التاني. خلاص يا جماعه، انا هنا عملت ووصلت لمقاس الايد اللي انا عايزاه او طول الايد اللي انا عايزاه. شوفوا هتبقى بالشكل ده معايا اهي، عباره عن وحدات رباعيه. شكلها جميل جدا جدا جدا، بصوا شكلها حلو ازاي. طيب دلوقتي هعمل ايه؟ دول اول كام؟ دول 57 غرزه رباعيه، 57 غرزه رباعيه. انا اشتغلتهم. دلوقتي هشبك الشنطه، هشبك الايد في الشنطه هنا بالغرزه كام؟ بالغرزه رقم 58. فاهم حاجه وانتوا لما تيجوا تشبكوا الطرف الايد التاني في الشنطه تاخدوا بالكم ان الايد تبقى مظبوطه، من هنا. تمام. ما تبقاش مثلا كده اهو جايه معاكم كده ملويه كده مثلا، او متنيه، وتيجي في الاخر تشبكوها هنا هتلاقوا الايد مش مظبوطه. فانتوا لما تيجوا تشبكوا الشنطه، تشبكوا الايد هنا في الشنطه تظبطوها كده. ماشي. خلاص. هجيب بقى ايه نفس المكان اللي هنا اللي انا عملته هنا، هشبك في الناحيه التانيه. انا هنا عملت ايه؟ خدت واحد اتنين تلاته، ما بين الخرزه التانيه والتالته عملت ايه في الخرزه اللي جنبها اللي في النص هنا، الخرزه دايما اللي في النص. تمام. والواحد اخد بالي ان انا عملتها يعني ادي الشنطه اهي. تمام. انا عامله الخيط بتاعي او الغرزه بتاعتي مش في الخرزه اللي من فوق، عاملاها في الخرزه اللي من تحت. يعني بصوا هنا انتوا عندكم ايه هنا، تظبط بس الصوره. هنا في الجنب هنا انا عندي خرزتين نايمين اهم، الخرزه دي والخرزه اللي جنبها. تمام. انا هعمل في الخرزه اللي من تحت لان انا لما بدايه الشغل بتاعتي كانت في الخرزه اللي من تحت في الجنب التاني. تمام. فانا هجيب كده اول حاجه هعملها، هجيب خرزه، هاخد طرف الخيط اللي من فوق، واجيب خرزه واحطها كده. تمام.
بعد كده هاجيب طرف الخيط هو اللي من فوق اللي انا حطيت فيه الخرزه، هروح مدخلاه بقى هعد بقى، ادي 1 2 اخش لجوه، امسكها بس اهو، ادي 1 تمام، ادي 1 2 ما بين الثانيه والثالثه في سطر نايم اهو، في خرزتين نايمين اهو، انا هحط على الخرزه اللي من تحت، لان زي ما قلت لكم الناحيه الاولانيه انا شغاله كنت على على الخرزه اللي من تحت، فهحط الخيط بتاعي من تحت من فوق لتحت كده في الخرزه دي. هقلب الشغل بتاعي كده عشان يبقى واضح بالنسبه لكم اكتر. تمام اهو، حطيت خرزه ورحت مدخله الخيط بتاعي في الخرزه اللي هي قصاد، اللي هي في نفس المكان اللي كان الناحيه الثانيه، ودلوقتي هاخد اي طرف خيط فيهم واحط فيه خرزه واحده. المره دي الخرزه دي هقفل فيها، تمام، هقفل فيها كده، ارجع فيها تاني واسحب منها ايه طرف الخيط التاني. شايفين؟ اقفل كده جامد وادخل العقده جوه الخرزه. خلاص اهي هتبقى بالشكل ده معايا اهي كده، شايفينها كده؟ خلاص دلوقتي انا كل اللي هعمله ان انا هاخد طرفين الخيط وادككهم كده، اخد طرف فيهم طرف واحد وهمشي بيه في الخرز عشان اوصل لطرف الخيط التاني. همشي بيه كده مثلا في الخرزه دي، انا بمشي في الخرز اللي جنبه على طول اهي، الخيط كان طالع من هنا انا مشيته في الخرزه دي، تمام. ده دلوقتي هنزله في الخرزه دي اللي تحتها على طول، وبعد كده همشيه برده في الخرزه اللي هي من تحت دي كده عشان يطلع لي بقى ايه من الناحيه التانيه كده. هيبقى ايه الخيطين هما الاثنين هيبقوا طالعين جنب بعض اهم، هربطهم ربطتين عقدتين كده عاديين، اربط جامد واشد جامد الخيط بتاعي. بس اخر حاجه بقى اي طرف خيط فيهم هدخله جوه الخرز عشان اخفي العقده بس جوه الخرز. احاول ادخلها في الخرزه دي اللي جنبها على طول او اللي جنبها من الناحيه التانيه، واخفي العقده الصغيره جوه الخرزه. خلاص مشيتها ايه في الخرزه دي كده، هسحب بقى كده جامد والعقده اللي هي اتكونت دي اسحبها كده اهي، دخلت جوه الخرزه. شايفين ازاي؟ ما بقتش باينه خالص اهي، ولا من ناحيتي ولا من ناحيتي. دلوقتي هعمل ايه؟ هقص بس الخيط، هقص الخيط، يبقى احنا ايه خلصنا الشنطه كده مع بعض.